مباراة كبيرة في النادي الافريقي، فريق العريق، فريق كبير، ما يستاهلش المكان نتاعو حاليا، لازم يكون معناتها افضل، وانا ديما نقول معناتها كونه الجماهير نتاع النادي الافريقي ما تستاهلش الوضعية اللي موجود فيها. النقطة الثانية عجبتني وقسم اللاعبية، نحب نقسموا اعتذاراتنا للجماهير النادي الافريقي، كلهم ان شاء الله معناتها القادم افضل. انا غالب معناتها مع كذا كبير، انا تو موجود فيهم معناتها مع travailler معناتها tout le monde sans relâche, beaucoup de travail, on a beaucoup, beaucoup travaillé sur tout le plan mental, psychologique, physique et tactique. On a tout préparé معناتها pour avoir un bon résultat aujourd'hui, mais malheureusement هدف الأول اللي خدناه ما كانش معناتها متوقع، لأنه خلينا espace، il n'y a pas eu de couverture. معناتها بالنسبة لي غلطة فظيعة ما تتعملش معناتها في grands clubs، malheureusement هذا الوقع. فهمتي، خلانا معناتها في وضعية معناتها حرجة، وكمل عليه الهدف الثاني معناتها. كنت في الجملة معناتها lorsque معناتها كنت تشوفوا le nombre d'occasions اللي جات من الافريقي، تقريبا النادي الافريقي حصل أكثر فرص وتقريبا هاجم أكثر. نقول l'Espérance اليوم مبروك، لكن معناتها la réussite معناتها pratiquement معناتها deux ballons تقريبا 100%. انا جاتنا deux occasions، on les a ratées. Et pour moi le plus important c'est arriver à créer des occasions. هذا نعتبر انه وصلنا له اليوم. هذا هو معناتها بالنسبة لل vision du match. فهمتني، نطلب من الكل معناتها شوية صبر، الله غالب معناتها هذيك الوضعية اللي فيها الفريق. وبالمناسبة راه اللاعبين كل الموجودين خدموا مليح، بذلوا مجهودات كبيرة معناتها، donc ما عندي من لوم عليهم الا بعض الهفوات معناتها تاع التغطية اللي ما كانتش هيك، رغم اللي خدمنا يمكن معناتها 4 actions معناتها travail défensif، malheureusement معناتها اليوم غلطنا غلطتين لينا بهم العصا simplement. هذا هو. كان واضح.